شابكه شباكيه السبع. انت اخويا ها هما الناس مع الامن مع كل شيء، والله اخا ما كاينش شي شغب ولا شي حاجة، داكشي. راه ملي كيكون الامن مفاهم مع المواطنين صراحة راه كيكون واحد الاجواء كدوز سلمية صراحة، ما يكون فيها لا صداع لا مشاكل لا حتى شي حاجة. مرحبا فوز، تحياتي. مساء النور. صراحة لا لا والو ما يمكنش، لا والله العظيم شي حاليا والله ما كاين حتى شي نقطة شغب، بالعكس الامن داير الدور ديالو، واقف مع الناس، واقف على المتظاهرين. شوف انت هذا رجل الامن، شوف هما كيهضروا معاهم كيبغيو يحيدوهم غير من الطريق، شوف الطريقة كيفاش كيهضروا معاهم. هادي باغي الناس يحيدوا من الطريق حيت كيدوز الطرام من هنايا باش ما يقيس حتى شي واحد ولا الله يسترك عارف. المهم حاليا كاين واحد التناغم ما بين لا ما نظنش، لا ما نظنش تنوض، لا ما نظنش. لان شوف ملي كتكون كطالب بواحد الحق ديالك بطريقة سلمية كما كنقولوا ما كيكونش فوضى. راه الخيبه هما دوك اللي كينوضوا الفوضى هو اللي خايب صراحة، شي حوايج ما كيعجبوش. هادشي في كازا في الدار البيضاء حدا الجامع طارق برنوسي. الصحة والتعليم. كل واحد باغي غير صحته، باغي يقرا شوية ويتوعى شوية ويفهم شوية، صافي هادشي اللي كاين. Bien sûr ملي كطلب واحد الحاجة بالرقي والاجهزة الامنية حتى هي كتجاوب معاك بالرقي، راه كيكون واحد الحاجة كتكون زوينة صراحة. يعني ما يكونش الضرب وما يكونش التهراس وما يكونش يعني الممتلكات الغير راه ملي كتضرب واحد السيارة راه كتضربها لواحد المواطن بحالك، راه ما كتضربها لحتى شي واحد، بالعكس راه كتضيع واحد حتى هو مواطن عادي. هنايا في برنوسي مدينة الدار البيضاء. هانتوما باش تعرفوا، انت شوف الشعب وسط الامن وما كاينش الحمد لله شي حاجة. هنا ملي كنعرفوا ملي كتكون المسيرة سلمية راه حتى الامن حتى هو كيكون متجاوب معاك، اما ملي كيشموا انسان ريحه الغدر فيه راه كتنوض قرباله صراحة. هادشي في مدينة الدار البيضاء. هانتوما الشيء هو الأمن، هانت شوف الأمن هو كيفرق الناس اللي هما داخلين الجهة ديال الترام، كيبعدهم على الترام باش ما هانت. ماريبوزا. ماريبوزا قالت لك فيما كان شي بارد الكتاف خرج. ماشي مشكلة ماريبوزا، المهم انهم يطالبوا يكونوا باردين كتاف سخانين الكتاف، المهم كيطالبوا بلي بشي حوايج اللي هي مهمة في البلاد. الصحة والتعليم راه ابسط الحوايج اللي يطلب منهم الانسان. بروسي oui بروسي. طبعا اختي جورجينا، طبعا هادو الرجال اللي خارجين دابا، وهي اللي كانوا عندها باردين الكتاف في الدار ما نديوش عليها، خليوها راه كتافها من كتافهم. وكيف التعليق ديالها البارد حتى هو كذلك. برنوسي كازا في برنوسي، حنا حدا المسجد طارق دابا. لا ما كاينش الحمد لله، الامن ها هما، شوف الامن كيبان لك هو وسط الناس عادي، ما كاين حتى شي حاجة، حيت ما كاين حتى شي حاجة. الناس كيطالبوا بحقوق عادية، ما كاين ضرب، ما كاين جرح، ما كاين تخسر الهضرة. هو اغلبيتهم سبحان الله العظيم غير شباب. برنوسي البراميسي. شوف حنا بغينا هاد البلد يكون امن، ما بغينا صداع، ما بغينا مشاكل، ما بغينا حتى شي حاجة الحمد لله. والناس ديال الحكومة راه خصهم يوفروا هاد الشروط للناس، راه ماشي شي شرط اللي هو صعيب. حنا كاع كنحبوا الرياضة في بلادنا وكاع رياضيين وكنحبوا الرياضة، ولكن راه كاين شي حوايج اللي اهم من الرياضة. نسبقوا الحوايج اللي مهمة، والرياضة كتجي فقط راه هي هواية اولا كتجي متعه من بعد. الحوايج اللي مهمة بحال التطبيب، بحال الصحة، بحال التعليم، بحال العيش الكريم، المهم الحوايج اللي هي مهمة في البلاد خصها تكون وصافي. اما الرياضة راه عندها واحد الوقت ديالها وكيسالي. لا كاين الامن، بالعكس كاين الامن، كاين الزيارات والامن تابع للناس غاديين معاهم في الجنب ديالهم، بالعكس ما كاين حتى شي حاجة اللي هي الحمد لله، بالعكس الامن غادي مع الناس. عاد انتم هادو الشيء هادو كاع اللي كتشوفوهم تقريبا هنا هما امن، وحاضرين عاوتاني حتى الناس مع الترام، حيت كاين الترام وسط الطريق، ما باغيينش حتى شي واحد يتاذى. المهم اليوم الامن كاين مع الناس المتضررين اولا في هذه الوقفة اللي هي سلمية. هنا في البرنوسي، هنا في كازا، الدار البيضاء البرنوسي. شوفوا الامن راه واحد منا، راه تا هما يا العالم بهم الله. بعض المرات ملي كتجيك اوامر من الفوق ما عندك ما دير، كتولي تضطر ان الشعب كيولي مضارب مع الشعب. طبعا لا للتخريب، راه حتى شي واحد ما يبغي التخريب. المطالب ملي كتكون سلمية بالعكس تكون عندها اذان صاغيه من عند الناس اللي الفوق، خصهم يسمعوا المطالب ديال الشعب، لان هما لان هذه الحكومة كاملة شنو الدور ديالها؟ هي خدمة الشعب وتوفير الحوايج اللي ما كاينينش يوفروها للشعب. هذه هي الخدمة ديالهم، راه ما عندهمش شي خدمة اخرى. فلما ما كانوش غيخدموا هذه الخدمة هذه فما عندهم ما يديروا على راس هذه الحكومة. وراني قلتها في واحد الفيديو، راه التغيير خصو يكون جذري، التغيير خصو يكون جذري. الحكومة كاملة خصها تغير بالوزارة ديالها، بالنواب ديالها، بداك النوام انا كنسميهم النائمين النوام. صراحة خصها التغيير جذري ويطلعوا شباب جداد اللي عندهم طموح وعندهم قدرات انهم يمشيو بهاد البلاد بعيد. كاينين طاقات، كاينين عندنا طاقات، كاين شباب في المغرب هنا، كاين افكار كبيرة لو كانت تعطاهم الفرصة غيبان لك شي حوايج تغيروا في المغرب بزاف. ولكن ملي كتكون امور معطيه للناس اللي ما عندهمش اهمية بالناس ديالهم، فراه هادشي كيوقع. كازا هنا البرنوس. لا ماشي الحي حسني، البرنوسي. لا البرنوس بيجي الطريقة برنوس. المهم الاخوان تحياتي للجميع. من بعد عاوتاني شنو نعاود نقول لكم شي live اخر. تحياتي للجميع، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم. الله.